اليوم ما غيكون لا موضوع لا والو. اليوم غادي ندويو على المنتخب. هادشي اللي وقع ماشي غير ماتش، هادشي اللي وقع قصة فيها ألم وصبر وانتصار. المغرب 3 والسنغال 0. ماتش كان حماسي، تحدي كبير، وكل شيء كان كيتسنى النهاية. ولكن في آخر المباراة كانت على وشك الانتهاء، وقع اللي ما كانش في الحسبان وماشي عادي. السنغال انسحبت ومن بعد رجعات وكملات اللعب، وفي الأخير خدات الكاس. والمغرب تظلم ظلم كبير. الكاف ما سكتش والحق ما ماتش. المعركة ولات في المحكمة، والحكم كان واضح. من بعد شهرين السنغال انسحبت أثناء المباراة، ولكن القانون فوق الجميع. فوز المغرب 3-0 وسحب الكاس من السنغال وإعطاؤه للأسود. ماشي غير ربحنا كاس، ولكن رجعنا حقنا، حيت في هاد الدنيا الحق كيضيع غير إلا سكتي عليه.